اللقاء. السلام عليكم. وعليكم السلام. صباح الخير، كيف حالك؟ أنا بخير. كيف صحتك؟ صحتي جيدة. كيف حال والدك؟ والدي بخير. نهارك سعيد. مساء الخير. إلى اللقاء. طاب يومكم. طابت ليلتكم. أهلا وسهلا، مرحبا. أنا أرحب بكم. إني سعيد جدا بلقائك. كم تسعدني رؤيتك. أنا أيضا سعيد برؤيتك. لم أرك منذ مدة طويلة. لقد افتقدتك كثيرا. لقد اشتقت حقا إلى رؤيتك. أبلغ تحياتي إلى جميع أفراد عائلتك. أشكرك. شكرا. شكرا جزيلا. عفوا. العفو. في رعاية الله. رافقتك السلامة.